السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نطرقوا لافيش بيداغوجيك ولا الجددة ديال مادة الفرنسية واللي كتطبق على الغرامير اورثوغراف ليكسيك و كونجيغيزون. يعني يكفي انك تعرف لي زيتاب ديال واحد الجددة فيهم غادي تطبقها على هادو على حسب السؤال في الامتحان. وبون شونس للجميع، الله يوفق. عندنا هنايا لونطيت كنكتبوا لاكتيفيتي اوبجي. اكتيفيتي يعني واش غرامير ولا اورثوغراف واش ليكسيك ولا لوبجي. العنوان ديال الدرس ديوري 30 مينوت، 30 دقيقه اللي كاينه في الحصه ديال الاورثوغراف والحصه ديال الغرامير والحصه د كونجيغزون ليكسيك. كل واحد فيهم فيه 30 مينوت في السيمانه، وكاينين جوج حصص بالنسبه ل 2020 2021، جوج حصص كل حصه في اسبوع. وهنا عندنا ماتيريال ديداكتيك. اشنو كنستعملوا؟ الادوات الديداكتيكيه، غالبا لو ليفر، لاردواز، اللوحه، لو تابلو، لو كايي. لي زوبجيكتيف دابرونتيساج، الاهداف التعلميه دائما بداو بغوكونيتر سافوار وكملوا. مثلا سي او دي، reconnaître le COD, savoir la différence entre COD et COI. المهم بداو بهادو غير بحال قلتو مفتاح باش تبدا الجواب. هنا عندنا لي زيتاب. بروميير ايتاب سميتها اوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت، يعني كتراقب وكتكتشف. هنا عندنا لي زاكتيفيتي دونسينيون، يعني المهام ديال الاستاذ. هنا لاكتيفيتي ولا الانشطه ديال الاستاذ. هنا لاكتيفيتي دو لابرون، يعني ليليف، الانشطه ديال التلميذ. نبداو بالانشطه ديال الاستاذ. غالبا كيكتبوا il présente les phrases. non، هنا انا كنهضر على راسي. مثلا في الامتحان كتطرح لي هذا السؤال خصني جدده، يعني جو بارل دو موا ميم كوم بروفيسور. جو بريزونت، جو خصنا نقول جو بريزونت لي فراز. مثلا عندي في غرامير او سي او دي ولا عندي كونجيغيزون باسي كومبوزي، يعني جو بريزونت لي فراز دوك اللي وجدت للدرس ولا لو تكست على حسب. جولي كنقرا لي فراز ou bien le texte et je le fais lire par les élèves. يعني كنختار جوج تلاميذ ولا ثلاثه يقراو لو تكست ولا لي فراز على حسب اش عندي. et faire découvrir la notion du jour، يعني كنكتشف شنو هو هذاك المفهوم اللي غادي نقراو. لا، هنا لي زاكتيفيتي اللي كتجيو مطابقه لها اللي كيدير التلميذ. هنا il observe les phrases. فاش انا كنبريزونتي لي فراز هو كيشوفهم. فاش انا كنقرا وكنبغي نختار اللي يقرا هو كيقرا لي فراز. وهنا quand je pose les questions par exemple où est le verbe dans la phrase بحال هكاك، هو il répond aux questions. هنا j'écris sur le tableau le titre de la leçon، يعني فاش كنشرح هذاك الشيء كامل كنكتب لو تيتر، يعني وصلنا لعنوان الدرس. هنا فين غتكمل المرحله الاولى ديال اوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت. كنجيو المرحله الثانيه اللي سميتها كومبريهنسيون اي كونسيبتواليزاسيون، يعني الفهم والتصور. هنا المهام ولا الاكتيفيتي ديال الاستاذ جامي لي زيليف جامي لي زيليف كنحط لي زيليف على شي حاجه ولا كنقودهم الى هنا غادي نديرو ديزاكتيفيتي اي حاجه. مهم هذا باش كنبداو المفتاح. هنا لي زيليف شنو كيديروا؟ il répond aux questions. في المرحله الثانيه هنايا j'amène les élèves à élaborer la règle. هنا غادي نقود التلاميذ باش نتوصلوا للقاعده. هنا التلاميذ il participe à élaborer la règle. هنا تيشاركوا التلاميذ وكيحاولوا يوصلوا للقاعده ديال الدرس. ايوا هنايا في الاخير جو لي اي جو فير لير لا ريغل، يعني صافي توصلنا للقاعده كنكتبها وكنقراها وكنقول لواحد في التلاميذ ولا جوج ثلاثه كاع يقراو لا ريغل، حيت ما تنساوش عندنا 30 مينوت. هنا التلميذ المهام ديالو اللي لا ريغل صافي كيقرا القاعده. نجيو للمرحله الثالثه. المرحله الثالثه راه كتجي في الحصه الثانيه، غير انا جمعتها هنايا.
يعني هاد جوج مراحل كيكونوا في الحصه الاولى. المرحله الثالثه والرابعه كتجي في الحصه الثانيه. هنا ابليكاسيون اي ترانسفير، هنا تيجي التطبيق ديال والتحويل ديال ديك القاعده اللي قرينا الفوق. هنا المهام لي زاكتيفيتي ديال الاستاذ. جامن لي زيليف كنعطيهم دي زيكزيرسيس ولا كيكونوا في الكتاب نيت باش نعرف واش فهموا القاعده. جو بوز دي كيسيون، كنطرح اسئله. هنا لي زيليف ils réalisent les exercices كيجاوبوا على التمارين دو لاكتيفيتي بروبوزي. وهنا جامن لي زيليف ا سوتو كوريجي، هنا كنحط الدراري ولا كنقودهم يجاوبوا اوتو كوريجي، يعني كنجاوب لراسي، يعني التلاميذ هما اللي كيجاوبوا ريوسهم. اذا المهام هنا ديال ولا لاكتيفيتي ديال الدراري ديال التلاميذ il corrige ses réponses، كيصحح الاجوبه ديالو يعني بوحدو. المرحله الاخيره سميتها evaluation et soutien، يعني تقويم والدعم. evaluation et soutien هاد 4 المراحل خصهم يتحفظوا كما هما. هنا الاستاذ شنو كيدير؟ جامي لي زيليف ا ايفالوي لور كونيسونس، يعني كنقود التلاميذ الى تقويم مهاراتهم، واش فهموا الدرس، واش كاينين شي تعثرات، واش هذا لور كونيسونس. اذا المهام هنايا لاكتيفيتي ديال التلاميذ il réalise les activités proposées sur le cahier، يعني الانشطه كيجاوب عليهم اللي عطاه الاستاذ كيجاوب عليهم في الدفتر. واخيرا à partir des activités، واخيرا j'invite les élèves à corriger les exercices. دوك لي زيكزيرسيس على جاوبوا. هنا المهام ديال لاكتيفيتي ديال التلميذ il corrige les erreurs، كيصحح الاخطاء فقط. هادو هما 4 المراحل ديال الجداده ديال الفرنسيه. قلنا المرحله الاولى observation et découverte، المرحله الثانيه compréhension et computilisation، المرحله الثالثه عندنا application et transfert، والمرحله الاخيره والرابعه الاخيره عندنا evaluation et soutien.